السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الزول في الاول سكي كنت دوالي كتخدم تشارك العريان تشاركي العريان تكون ويتي تظلفن ان شاء الله كاين كنت تعجب لا فيديو ياكي ما الا تعجبها ونخدم ثي جان ابونيت في وصفات سيرين الينا للطبخ قيمتي ذي غمث تقارا توالي مكرد نسوب تشاركي العريان. نبدو بسم الله يسوف اريد نسوجد يتشارك العريان 3 كيلات الفرينه الى قبيليت تشورنت على مليح غادي لين ممسوحين هكا كيما كتسولي هكا 3 الكيلات الكيلة السمن هذه هي اللي صماض نسفسيت معنا هذه اللي صماض الكيلة بومان زهار يوث نطونجيتنا القهوه لا ليفير شيميك ياك ديوث نحبو نتملال هاك شطح من الملح. غنبداو بسم الله. انا نشطح الملح كما كتسول نرسم النني اللي بغانا ندخل المنقارينا يخدم يمكن يحمل خص السمن. انا نو غنجيتني القهوه لا ليفير شيميك هاك تمللتني ورا ما الا تخدم الكيل مقرونه تانهم ملل تانهم لا ليفير شيميك. بسم الله. نسيا نخدم هكا سوفوسنا نسيشم السمنني داخل الفرينه هافي هاكا كتساوي هذا هم كتولي مكا السمنني يشمك ذي الفريناني ثورة انا راه نزهر نتايا الكل انا شطوح نوالين راه كالنفس ابري نخلط هكا ماشي ذوك نقيت نسيي كان ثيد نجمع ثورة ما الى الفرينه نونسس يزما حتى وي ما كل كيلاياكي ما الى الفرينه الساره يزما حاله دكري وما نزهر كان كذا تاين لاباطناغ توجدت وليت شحال يديكولان بومان زهر وكذا كي غاه نتجا غتسلخ يسن الكاوكاو لاباطنون باش تفاقم بلي داين توجد سوا ما تطفى مسخمه مسكه فهمت توعر باش تجبد حصود عين ما الا تخمم مسكن هكا يزم ديريكت مازال تخوصامان ثورة نزيد تستعفو نروح نزوجد الكاوكاوني هاد الغلغل باغي كان كون دينا الكاوكاو تيسحنا تشطح ذي الفور باش ستيف كيلكو غي يتشاركني وتزدغ كيحمى لي ماشي يحمى مليح اللي يحمى شطوح باش يدي الزرقاء وين تخدم سفلى تجاوز زورن. كنت والي غير كتخمم الحشو تشاركني العريان نحوج 3 الكيلات الكاوكاو الكيلة السكر اساس نقص سيني ضوذان زست سيترون ولي سيدي غير مكرة خدمة الكيلة يوث الا قلتي لك كاوكاوني الا قد لي موين يروح ورقيق انا نوفي السنات ثلاثة نعاود الكاوكاوني الا قد لي رقيقان السكر السكر هكا الا قرا يتشور الكاس ولا شابري ما ذيوب يقار الكاوكاو نار داخل انا نحواج زست سيترون. بسم الله. ما نزهر لي ديكور انا كنا الليل ثورة اثناء الكاوكاواتي. بسم الله نفرغ شطوح ابري
نخلط غنوالي سيت السكر كي لقات تسفسيم كتخمم فيك مليح سوفوس لها ما تجم تدي يستعفو هكا تخمم لاباط تما تخمم الكاوكاو ما تجم تدي يستعفو كنا يفسيوك السكراكي ما الا تنقسم السكر تقول ثريك وكني يقار سكر نيما الكاوكاو كيما ذيب هكا وليت الشطوح ما تتسالم حتى الشطوح كانت كثر فيها ما ترنم ولا هاكي نخمم فيك مليح هكا كاوكاونا غداين ثايم كتسوالي مثلكا نتجدي نستعفو كنا دي بسك سكراكي ما دواكي وين السويسه نشبح سفله وليت تزور باش موينه تخدمها كلافاس صحنا في الشطوح باش يدي في كلكو ابري دنو غنغربون تين لاباطنا خمرتك لي بول تيمشطاح باك انا كندير يعني كاينه تسوغ مي خدمه 3 الكيلات الفرينه خدمه الكيله نقصها سيني ضودان سكر كلاصي تسوغ كندير غيره الكاوكاو ني وليت تمكي تخدمه ياك هكارتي ديالك الحوايج اذا غينا ثمن تاريخ الشطوح القهوه وكذا الكاوكاو ني نخدم سفله ثورة كنت دواري غير كنخدم الشركه كي العريان انا نبداو بسم الله انا شطوحنا الفرينه هكا في الميدايه كينا غادي نطفي لابولني ابري نخدم هكا وليت يدم كيس خدمه هكا الجهه هي كي اكسر اسنس نقص كتنغ ترقق ما تاكي توجور تيلي تزورن فيه ولا ما كيدفى هكا باغي تنشبط هكا شي طح سوفوس ما الا تخمم لاباطا كيما دقيق وكذا الكاوكاو كي تفغ لاباطا كي كل الساعه رايك سهل ماضي معنا ما الا تخمم في صوب بلاص لاباطا انا كنت فاغ عار كون ما تجبدهم انت تجبد توغال سمكانيس هاكي سيتي نخدم في المثلث لقيت نخدم دقيق نتوما راه بلي نخمس لا لوفر شيميك هذه شوف هذه غلده زوره ما الا تخمم في زور تاويل كان تتخدم تكفون فيك هاكي بسم الله نلزم هكا هذه الفاكي تبدا نسكر كاين نردي الطرف ابري نخدم غادي نطفي الحشوني نغلق الكاوكاوني مقرب نكزم هكذا كي شطاح تنسى هكذا كي في الماس طبري عاد نرولي هاكي هكا هاكي نسيي مثيد نترولي انت كيف الشطاح باش ندير تبغى هذا زوران ابريس نخدم هكا هاتي الا قف نغلق مليح باش يتعاود عندي يفتح ما تثنى كيف مللتني ديريكت الكاوكاو هاكي وليت هنا انا نخلي هو صايغني انا شي طحن الفرينه باش نخدم هكا كيف ندير هكا هكا وكسير هكا ديالي درقاق وساونا هكا ديالي يزور تنشبط داك انا غتنقرص سوفوس النار نعاوني من نغسو حلال هكا نغسو بكسير صافي الا طبعني وين بغينا دياوي ساعات مليح مع خماس سوفوس
صافي نعاود لاباط الا لقات لي ترقات صافي الا لقات نبغى كذا تناصيف بري غندير الكاوكاوني لا ساعه من اللوز خدمت اللوز يعني نومي زمران نزير هكا باش نشوف على هواني بري ما نخدم هكا السيا نقرص الشطه هكا باش يتغرى هذا زوران هاكي ندور هكا اثناء كتمللتني ابري الكاوكاو نسيت حبيت النخ وليت نكملها غوك يعني دقيقه من هكا اثناء الذيوب ابري يكون تدوريغ باغي كان كون دينا من قبل ثرا غديوب الا قد تسملي المثكه باش ما ذيوب يلدي كان شي طوح ما الا تجي مثكه ما ذيوب يغال يفتح مليح هذا يشمل مي ما تخمم هكا مثلا هكا باش ما ذيوب يفغ يشبح فراسنا على ذيوب من بعد كنتي دوارك طبق التقديم مكيت توالي ماكا تشارك العريان انا غيوبا وليثت باغا كون ديني غما تسوبهم سوادا سنقصداسي وفورنو ما إلا ذا الكوشة سنقصداس ماضي ما إلا ذا الفورة في 150 درجة ابري ميك بسوادا غادي يحمر كان شعلت السفلى كيف كنا غادي يحمر وذيوب غادي يخمش طح الكاوكاو غادي يحمر كنت بضغيوت نتحبويت اتواليمت هاتي بسم الله وليت تمكيت الفغر داخل جرب تدمي مرة فلاس اشو ما تسيم سيت صلا كونتيتي مشطوحات الكيلاني خدمه كاين سفرية 50 حبة ثبي كيلو الكاوكاو حتى مكيت تواليم هكا عجباون لا فيديو ياكي خمسي جام ابونيت في وصفات سيرين الينا للطبخ. صويضني ان شاء الله في امان الله.